السلام عليكم شباب، اخوكم رائد اللامي. احنا حاليا بمنطقة شلات قرب معامل الحصو. ملاحظة صغيرة هيجي دولتنا هاي الجايفة اللي حرامية، اللي ما عندهم ذرة من الشرف. لو عندهم ذرة من الشرف كان حسبوا هاي حدودنا العراقية الإيرانية. هسه حاليا احنا بشلات طبوا علينا 30 كيلو. هذا المخفر، روح على المخفر بعد كان المصور راوي قربة لهم كلش. هذا المخفر حاليا، خل تصفى الصورة، خل تصفى الصورة خالي. هذا المخفر حاليا بأراضينا، يعني طابين علينا 20 كيلو 25 كيلو العفو. هذاك المخفر الغاد ذاك اللي غاد ذاك. هاي المخافر هسه بنوها الحديثة الجديدة الإيرانيين. شوف النوم ايش قد طبوا ورا ال 25 كيلو، طبوا علينا بحدود ال 3 كيلوات. هاي سووا لهم خيمة. هسه هنا شوف ذول الإيرانيين، هاي أعلامهم حاطين علم شيعي أحمر تبرى من عندهم الإمام العباس عليه السلام، حاطين لهم مال راية الإمام العباس وحاطين بصفها أعلامهم ذولي. هاي دولتنا اللي الشيعية اللي جابت إيران هسه حاليا حاطتها هنا، طبوا علينا 30 كيلو بالعراق، طابين علينا 30 كيلو بالعراق. هاي ما يحجون عليها المناعيل الواردين البرلمانيين الساقطين اللي ملكيين هسه حاليا بس بالبوب. هاي ما يحجون عليها. اشتعل ببهاتكم واحد واحد. وانا رائد اللامي من بغداد، واللي عنده شي وياي يجي علي. سلام.